السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. النهاردة هنركب ان شاء الله في سيارة اوبل فيكترا سي تبتدي من 2004 ل 2011. هنركب شاشة مراية 7 في 1 مع كاميرا خلفية. هي كان فيها كاميرا خلفية قديمة بس دي طبعا باظت مع الوقت. طبعا هنركب معها كاميرا خلفية HD. تمام، دي الشاشة وده الكابل بتاعها زي ما انتم شايفين كده. الشاشة بيجي معها الكابل وبيجي معها الريموت. ادي الكاميرا وده كابل الصورة. ده ريموت الشاشة اهو. وهنطلع الشاشة بقى. شاشة 7 في 1 اهي الشاشة اهي. هنركبها على المراية. نبتدي بقى نركب. ادي الكاميرا القديمة هي زي ما انتم شايفين، كاميرا حفر. هنركبنا تحتيها طبعا ما ينفعش نحوشها عشان مكانها هيبقى فارغ، فاحنا هنركب الكاميرا اللاتش من تحت عشان ما نبوظ المكان. طبعا انتوا عارفين الكابلات بتعدي ازاي. زي ما قلت لكم بتعدي من الشنطة تمشي في السقف لغاية قدام عشان كابل الصورة ضعيف ما يستحملش اي هرس من الرجلين اهو. يعدي من السقف يمشي ينزل تحت على الطابلوه. بس احنا مش هنركب على الكاسيت بقى، هنركب على فيوزات العربية عشان ما نفكش الكاسيت. تمام اهو. الشاشة ركبت وادي الكابلات. احنا واخدين اهو الكهرباء من الفيوزات، ما خدناش من ورا الكاسيت. كل عربية لها شغلها، يعني مش كل عربية نفك الكاسيت عشان نركب الشاشة او ناخد وصل، لا، كل عربية لها شغلها. وكمان عشان كابل الصورة ما يأثرش. احنا كده خدنا الكهرباء خلاص، بنقفل اهي. لازم تتأكد ان الفبرية قعدت مكانها وقفلت. ده بعد التقفيل اهو، بعد تركيب الشاشة مع الكاميرا. ده شكل الشاشة ودي الكاميرا اهي، كاميرا HD في اوبل فيكترا سي. مفيش اي كابل باين خالص زي ما انتم شايفين كده. وده منظر الكاميرا بعد التركيب اهو. وده كمان بتدعم بلوتوز، طبعا احنا مشغلين البلوتوز عليها. ودي كانت شاشة مراية 7 بوصة مع كاميرا خلفية في اوبل فيكترا سي. ونشوفكم في فيديو جديد.